بسم الله الرحمن الرحيم أدرك تراثك أيها الموتور، فلكم بكل يد دم مهدور، عذبت دماؤكم لشارب علمها، وصفت فلا رنقا ولا تكدير، ولسانها بك يا ابن أحمد هاتف، أو هكذا تغضي وأنت غيور، يا ابن الحسن يا راعي الثار فات الثار دمش رايتك واظهر، إلى متى سيدي يا فرج الله يا راعي الثار فات الثار. أهل البيت عليهم السلام، وأنتم في صرح مقام السيدة رقية بنت الحسين عليهما السلام إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من أفضل الأعمال تعلم الأحكام الشرعية والمسائل الفقهية. أنتم تعلمون أن الموضوعات الكائنة في الخارج لها حدود في ثبوتها، والبينة في كلها أو جلها، ولكن عدة مواضع أنه يثبت بالشهرة، مجرد الشهرة كاف في ثبوتها، لا يحتاج إلى بينة ولا يحتاج إلى أي شيء غير الشهرة. كما إذا اشترى عرض شخص من شخص وقيل بعد ذلك أنما اشتريت هذا العرض وقف، سأل عن إمام عليه السلام عن هذا الحكم، قال إذا اشتهر بين الناس أن هذا العرض وقف لا يجوز شراؤه، رد على صاحبه. على هذا ومن هذا القبيل الحدود الذي والمعين في المنى والمشعر وهكذا المقابر معلوم مقبرة فلان ما أيمن ما بقي شخص قال أنا رأيت أن هذا الشخص أن هذا السيد قبل 200 سنة دفن له. الناس يفنون، ولكن الباقي مجرد الشهرة. ولذا مقام رقية بنت الحسين سلام الله عليه وعلى أخيه وعلى أبيه وعلى جده وعلى أمه وعلى أولاده مشهور من الأول. جن الحسين أبقى في الشام أسرا لألا يقال باطل أن الأسرى ماكو، قضية الأسرى شذب، أن هذا البيت شاهد قوي أن الأسرى يشمل بنت الصغار أيضا. على هذا الأساس نحن نلتزم بأن الشهرة
قائمة على أن الرقية بنت الحسين مدفون في هذا وفات وشهد في هذا المكان أتينا لزيارته لا بد من احترامه. إن أطفال الأئمة زي مثلا من باب المثال علي أصغر طفل صغير رضيع له مقام دفن قدام مولانا سيد الشهداء في كربلاء. يقولون أن الدفن في هذا له علامة أنه يوم الحشر كان يكون في يده بطفل صغير. هذا الطفل الرقية في الشام مدفون. هذا شاهد قوي على إصالة الأئمة والظلم الوارد عنهم، الظلم الذي بكى منها تمام الأنبياء السلف تمام. حتى يقولون أن تعزية الحسين قرأ الله تبارك وتعالى على آدم من آدم إلى خاتم. ولذا يجب احترام المكان. لا تسمعوا لأقاويل الفاسدة أن هذا بنت صغير. بنت الصغير شنو؟ علي أصغر كان صغيرا يوم القيامة. علي الأصغر يكون بل شاهدا، يكون بل موجبا لغفران المعاصي من الشيعة إن شاء الله يلتزمون به. ويجب على كل احترام المكان وعدم استماع للأقاويل الفاسدة. هذا من الشياطين، إغواء الشياطين. نحن نتقرب إلى الله تعالى بزيارة بنت الحسين المظلومة أبيها أمها وبعلها وبنيها كلهم مظلومون إن شاء الله.